السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الكرام، مساكم الله بالخير ويعطيكم العافية على الصبر. ما قصرتوا اليوم إن شاء الله. هنعطيكم لمحة سريعة عن المحمية. طبعا أي محمية علشان تبدأ فيها بداية موفقة وسليمة لابد يكون عندك حاجتين. الحاجة الأولى أوريكم، عندي مخزن. لازم يكون عندك مخزن تخزن فيه الأكل. في المنطقة الفاضية هذه راح يكون في فريزر علشان نحفظ فيه بعض الأدوية، نحفظ فيه المنقوع، بعض المأكولات. تمام. وهنا عندنا هذه اسطول الأكل في المخزن. عندي هنا أكل بشكل بلجيكي، وعندي هنا باليتس. طبعا هذا ما هو بلجيكي، راح أقول لكم بعدين لما نبدأ نتكلم عن المأكولات هقول لكم إيش نوع المشكل هذا وإيش الميزة اللي فيه. وعندنا هنا هذا منقوع جاهز حق الحمام أساسا. هذه غرفة المخزن. الغرفة الثانية وهي غرفة ما تقل أهمية عن الغرفة هذه، بسم الله ما شاء الله تبارك الله، هذه غرفة الحضانة أو غرفة العمليات. غرفة العمليات هذه فيها فقاصة وفيها جهاز القلب حق البيض، يمكن بعضكم شافوا، راح نشتغل عليه سوا إن شاء الله في الأيام الجاية. عندي حاضنة فروخ، وفي هذا المكان راح يكون في حاضنة فروخ أخرى، وهنا بالضبط راح يكون في جهاز تعقيم أدوات الغر والأمور هذه. طبعا هذه الحجول تبعي، الحجول وبعض الأمور. وعندي هنا دولاب علوي. في حاجة مهمة الكثير يهتم فيها والكثير سألني عنها، ايش تأكل طيورك وايش تعطيهم مكملات. انا الان فتحت لكم كل شيء، ما في اسرار، ما في تخبية معلومات، ما في اي شيء، كل شيء قدامكم. ايش تعطي مخصبات، هذه المخصبات. ايش تعطي كالسيوم، هذا الكالسيوم. ايش تعطي فيتامينات، هذه الفيتامينات. ايش تعطي ادوية، هذه بعض الادوية اللي نستخدمها. فيتامين د، كالسيوم، مضاد حيوي، هضمي، امور كثير راح نتكلم عنها بالتفصيل، حبة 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 حبة. كل شيء، كل علبة تشوفوها هنا راح نتكلم عنها ان شاء الله بالتفصيل في وقتها. احنا اليوم بس بنشارككم الفرحة، والحمد لله بعد التعب، يا رب لك الحمد. تقريبا خلصت. عندنا هنا اهم شيء في الغرفة هذه اللي هي كاميرات المراقبة. طبعا هذه بعض الكاميرات، بحول لكم على الكاميرات الثانية. طبعا هنا هذه الكاميرات اللي تشوفوها، خلينا نطفي اللمبة. هذه كل مربع من هذه المربعات هو بياضة لقفص أو لمطير. كل قفص داخله من الأقفاص المطاير الكبيرة. طبعا في أقفاص صغيرة ما حطيت داخلها، بس المطاير الكبيرة كلها حطينا داخلها. يعني بمجرد ما يدخل الزوج نقدر نتابعه ونشوف. مثلا هذا داخل اهو، هذا دخل الآن لايف. هذه تقريبا أنثى كاسكو دخلت على فنقدر نتابع تصرفاتهم، سلوكهم، أوضاعهم داخل البياضة، ايش بيض، كل حاجة بدون ما نزعجهم، بدون ما ندق عليهم الباب من هذه الغرفة. الآن أخذكم
الآن هاخذكم إلى الغرفة. هذا كمان الذكر دخل زي ما انتم شايفين. يعني هذه من اللقطات اللي ما نقدر نشوفها أبدا بدون الكاميرا. خلينا نقفل اللمبة. يعني هذه اللقطة ما نقدر نشوفها أبدا بدون كاميرا. دخول الذكر والمداعبات اللي تصير داخل البياضة، كل هذه الأمور ما نقدر نشوفها بدون هذه الكاميرا. زي ما انتم شايفين يا حبايب. الله يعطينا البركة ويبارك لنا ولكم إن شاء الله. الآن أبغى أخذكم على المحمية. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أنا لأني وعدتكم إن اليوم أفتتح لكم المحمية، كثير قاعدين يسألوني. أذن المغرب الآن، خلينا نعمل لكم جولة سريعة وبعدين نطلع. طبعا كل الشروحات للأقفاص والخلافه راح أشرحها بعدين بشكل مفصل. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ألف من ذكر الله. ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذه المحمية الأقفاص بهذا الشكل زي ما أنتم شايفين. هذه البياضة وهذه علبة الكاميرا. طبعا في أقفاص زي كذا نفس الشيء، ولكن عليها شبك خارجي، لأنه بعض الطيور الصغيرة اللي زي هذه ممكن إنها تحاول إنها تطلع. طبعا خليني أشرح لكم إيش اللي عملته أنا في القفص هذا، وبناء عليه كل الأقفاص نفس الشيء. عندنا هذه الماسورة، هذه ماسورة تعطينا موية، تمام. في مشربية هنا هي الآن. هذه المشربية تقدر الطيور تشرب منها، تمام. تضغط عليها وتشرب. طبعا هذه النوعية أنا اشتريتها من هنا من المملكة، بس ما هي النوعية اللي أنا أبغاها. إن شاء الله راح يتم طلب النوعية. يعني كده عملها، بس نضغط عليها تنزل موية. بس للأسف بعضها يعني يكون فيها بعض التهريب زي كده. يجي الطائر يضغط عليها من هنا، عليها من هنا، تنزل الموية كده. مبارد للأظافر. في كل مطير في 3 مجاثم، مجتمين هناك ومجتم يدخل على فتحة البياضة. طبعا الشبك هذا 6 ملي مجلفن ضد الصدى. طبعا كل الأقفاص على نفس الشكل، كل قفصين فوق بعض، ما شاء الله تبارك الله. بعض الطيور اللي عندنا هنا، وهذه كاسكو. أنا غالبا حطيت الطيور المتوسطة، حطيت الطيور المتوسطة تحت زي ما انتم شايفين. هذا درة هولندية، وهنا هذا برضه زوج درة هولندية ضفته جديد بايد غير الزوج الأول. الأنثى لاتينو والذكر بايد، هذا الأخضر. وهذا النيبالي، ما شاء الله تبارك الله. هذا الذكر فوق. مبسوطين الآن، جو من أقفاص صغيرة إلى مطاير. طبعا في حاجة نسيت أقول لكم، هي هذا زوج الكايك. المطير، عمق المطير من الباب هذا إلى الجدار هناك 2 متر. ارتفاع المطير متر وعرضه متر، يعني من هنا إلى هنا هذا متر، ومن الباب إلى الجدار 2 متر، والارتفاع متر عفوا، الارتفاع متر زي ما انتم شايفين.
زوج ريان هنا ما شاء الله تبارك الله. وعندنا هذا زوج ذرة بني بايد. وعندنا أكليبتوس. عندنا الجميل الحبيب هذا كوكاتو بير آي، ما شاء الله تبارك الله، ألف من ذكر الله، ما شاء الله تبارك الله. بالإضافة عندنا هنا أقفاص، هذه الأقفاص فيها سنغاليات، كل الأقفاص هذه فيها، عندنا زوج برا هنا فيها سنغاليات. طبعا كل الإضاءات تشتغل على تايمر يطفي ويشغل. طبعا الحين مشغلها مانوال، مشغلها يدوي علشان اقدر اصور، ولا المفترض انها تكون قافله الساعه 6. هذه كلها تايمرات تشغل الانوار. اهم حاجه في الغرفه نظام التكييف. نظام التكييف عندي نظام دكت، مكيف مركزي خارج الغرفه، هذه موزعات الهواء. تمام. وفي شيء كمان مهم في الخلف، لو شفتوا هناك في الخلف هتشوفوا هذه فتحات اللي فوق، هذا دكت او ممر. اوريكم وين يروح. هذا شفاط، شوفوا فوق نهايته. الشفاط هذا يسحب الهواء، الروايح، كل شيء يسحبه على برا على فوق الغرفة. في فوق الغرفة في شفاط موصول بهذا الدكت. فوق كل قفص راح تلاقوه فتحة، فوق كل قفص بالضبط نفس كذا. هذه الفتحة تسحب من هذا القفص. عندنا هنا أجهزة الرطوبة والحرارة معلقة. عندنا طبعا كاميرات تكشف الأقفاص زي هذه، زي فوق هنا في السقف هنا وهناك. طبعا أنا راح أتكلم بالتفصيل عن أشياء كثير أنا ما تكلمت عنها اليوم، مثلا النظافة. نظافة الغرفة. راح تشوف إنه في ماسورة هنا نازلة من تحت. هذه الماسورة تحت المطاهر في الأخير هناك راح تلاحظوا إنه في حاجة بيضة. هذا ممر تمشي فيه الموية، كل شيء ينزل من الأقفاص ينزل على الممر هذا من آخر الأقفاص. آخر الأقفاص فيه فتحات، آخر شيء تنزل على الممر هذا، والممر هذا ياخذها إلى برا. راح أوريكم أنا وهذه الماسورة أنا بمجرد ما أفتح من هنا تمشي الموية من هنا زي ما انتم سامعين، وتمشي في المجرى هذا وتسحب كل شيء على التسليك الخارجي حق الصرف الصحي. كل اللي علي اني انفض الاشياء اللي هنا بضغط المويه على هناك. طبعا عندي ماكينه مخصصه لضغط المويه، اشبكها هنا. كل الاشياء هذه الوسخ راح ينزل من هناك. طبعا التنظيف كل شهر شهر ونص، ما هو اقل من كذا، يعني من شهر الى شهر ونص التنظيف، بحكم ان الاقفاص كبيره وما راح تتعبى بسرعه. وهذه الماسوره مساعده لضخ كل الوسخ على برا. راح انا اتجه من الجهه الثانيه وراح اصور لكم باقي الامور. طبعا في تفاصيل كثير هنتكلم عنها مع الايام، راح اشرح لكم ايش الاشياء هذه وايش سببها وليش، والناس اللي تبغى تجهز اقفاصها، وهل لازم انا اسوي كل هذا يا ابو نبيل. كل هذا راح اشرح لكم هو حبه حبه. صبر، اعطوني مهله الين ما ان شاء الله الواحد كذا يهدي. دعواتكم ان شاء الله بالبركه. هذه الاجواء المغربيين اني داخل عليهم الان. يلا الحين اصور لكم الشفاط من الناحيه الثانيه. هذا الشفاط اللي كلمتكم عنه يسحب من داخل الغرفه، برضو مشبوك على تايمر، يشتغل في مواقيت ويطفي في مواقيت ثانيه. يعتمد شغله وعدم شغله على حسب فصل الصيف او الشتاء او
كل فصل أنا عندي له موقع يعني توقيت معين راح نشرحها بعدين بالتفصيل. وعندي هنا هذه الماسورة اللي تسحب من الداخل اللي وريتكم هي، تنزل فيها كل الأوساخ من الأكفاس وتنزل على المجرى الرئيسي تبع وهذه النافذة اللي تطل على الغرفة من الناحية الثانية. يعطيكم العافية، جزاكم الله خير، وإن شاء الله نشوفكم عما قريب يا رب.